Bonjour à tous, aujourd'hui on va travailler l'exercice numéro 5 de la série numéro 1 TD 1 l'analyse 2 SMPC SMI S2. Voilà, alors l'exercice donc il nous demande bien sûr de décomposer en éléments simples la fraction rationnelle. Donc bien sûr cette fraction là f de x est égal à x au carré sur 1 plus x, le tout au carré, facteur 2 plus x. Voilà, c'est facile, bien sûr. A sur 2 plus x, plus b sur 1 plus x, et plus c sur 1 plus x, le tout au carré. باينة هذه يعني ديال الاس 1 يعني حشومه نشرحوها في الاس 2 ولكن ماشي مشكل غادي نشرح. دونك هنا il faut faire attention. Si par exemple on a 1 plus x au carré le tout au carré راه هنايا في b غادي تحط bx plus c. مهم équation de premier degré يعني معادله من الدرجه الاولى باسكو هاد ليكواسيون هادي قلت لكم الا كانت يعني سي حيت بعض المرات تغلطوا فيها ما عليناش. دونك ديكومبوزيسيون سهله بالنسبه لكيفاش نديتيرمينو هاد لي كويفيسيون. غادي نشرح لكم لا ميثود بلا ما تبقاو ديروا ديك ليدونتيفيكاسيون صافي. هذيك ديال الفقراء الرياضيات حاولوا تزيدوا من النيفو ديالكم شويه. دونك بغيت انا لاحظوا معايا هاد لا ميثود. بغيت انا غادي نضرب في هذا غنضرب في كل شيء في هذا سيتادير اف دو اكس غنضربها في 2 بلس اكس. الا ضربت اف دو اكس في 2 بلس اكس دونك غادي طير من هنا. اش يبقى ليا؟ غتبقى ليا اكس او كاري على 1 بلس اكس لو تو او كاري. ها هي ملي نضرب هذه هنايا في اف دو اكس تبقى ليا اكس او كاري على 1 بلس اكس لو تو او كاري. اكس ايتيغال موان 2. منين جبت موان 2؟ هاد الشيء اللي ضربت فيه كنديرو ايتيغال زيرو. هذاك الشيء اللي ضربت فيه كنديرو ايتيغال زيرو. غدير هذا ايتيغال زيرو غتلقى اكس ايتيغال موان 2 بمعنى اكس غتعوضها بموان 2. دونك 1 موان 2 ça fait moins 1. Moins 1 le tout à la puissance 2 donc ça fait 1 ou moins 2 à la puissance 2 هي 4 donc 4 sur 1 est égal à 4. انا لقيت ا بسرعه البرق ديريكتومون لقيتها بلا ما نبقى ندير ليدونتيفيكاسيون وندير السيستيم وغتولي عندي اكس بيسونس 3 وكذا ونبدا ندير الزيروات فين غنولي. دابا لا ميم شوز بوغ بي. والناس اللي فهموا لا ميثود يلا يحاولوا دابا يديروا مجهود. سمحوا لي اخوتي نقاد الكاميرا. فوالا فوالا دونك قلنا بالنسبه لبي سهله عاوتاني. غادي نضربو في 1 بلس اكس. يلا ضربو في 1 بلس اكس. 1 بلس اكس غنضربو في 1 بلس اكس. دونك هادشي كله نضربو في 1 بلس اكس يبقى ليا 1 بلس اكس. لا كاين بروبليم. دونك غادي يبقى ليا داك 1 بلس اكس. وإلا بقى لي 1 بلس اكس في المقام بلا نعوض بموان زان يخرج لي زيرو في المقام. دونك في لي دينوميناتور ما خصوش يكون نيل. دونك سي ان بروبليم. دونك غنديرو لا ميثود. غنديرو واحد الميثود اخرى خصنا نفكرو. دونك هنا غادي نديرو باغ اكزومبل نديرو اف دو كدا ايت ايغال كدا كدا ايت ايغال شي لعبه. دونك حنا غادي نديرو واحد الغولاسيون بمعنى غنجبدو واحد الغولاسيون. اختاروا مثلا الزيرو. دونك غنعوض في اكس زيرو هنا زيرو هنا زيرو دونك غتخرج هي زيرو. اذا اف كلها تساوي زيرو. اف دو زيرو لقيناها هي زيرو. مزيان. اجي نعوض دابا هنا الزيرو زيرو دونك غتخرج لي ا سور 2. نعوض هنا زيرو بي سور 1. نعوض هنا زيرو سي سور 1. انا لقيت غولاسيون ما بين ا و بي و سي. مزيان. لقيت ا سور 2 بلس بي بلس سي ايت ايغال زيرو. يلا لقيتها دابا هي 4. اذا 4 على 2 هي 2. مزيان. بي انا اللي تنقلب عليها. سي انا اللي تنقلب عليها. يعني مازال ما لقيتش بي و سي. مزيان. دونك غادي نجي اش غادي ندير
غادي ندير كيفاش نحدد السي عاوتاني، لان السي ساهله نورمالمون. دونك غنضطر خصني غنكتب هنايا اف دو اكس ايت ايغال، باش نرجعو نكتبو لا فونكسيون. Donc x plus 1 le taux au carré facteur 2 plus x, donc est égal à a sur 2 plus x plus b1 plus x plus c sur 1 plus x le taux au carré. مزيان. donc هذه هي لا فراكسيون راسيونيل. اوكي دونك هنا باش نحددو السي غنضربو في هذا كامل، بمعنى غندير سي ايت ايغال هاد اف دو اكس غنضربها في هاد الشيء 1 بلس اكس لو تو او كاري فوا اف دو اكس، وغندير كومسا. شحال غيعطيني هادشي؟ ها هو شوفوا معايا هنا غتبقى ليا هي اكس او كاري سور 2 بلس اكس. باش غنعوض اخوتي اكس هذيك اكس شحال غنعطيها؟ سي تو سامبلومون غنحل هاد المعادله، هذا اللي ضربت فيه غنديرو ايتيغال زيرو، نجي ندير 1 بلس اكس لو تو او كاري ايتيغال زيرو. هادشي غيعطيني اكس ايتيغال موان زا، بلا ما نحمق راسي ها موان زا. عاود ليا موان زا هنا 2 موان زا صافي 1 و موان زا لو تو او كاري هي 1، دونك 1 هي 1 صافي. هادشي اللي كاين، دونك هي 1، دونك السي هي 1. مزيان غنجي لهاد الغولاسيون هادي 2 بلس بي بلس سي ايتيغال زيرو، صافي بي ايتيغال موان 3. علاش؟ لان السي ايتيغال 1، نعوض السي ب 1، اذا 3 تمشي لي تولي ها انا لقيت بي ولقيت سي ولقيت ا، دونك ا ايتيغال 4 بي ايتيغال موان 3 سي ايتيغال 1. غنجي نعوض هنايا، غنعوض هنايا غادي نعوض. دونك انا ديجا كاتب هادشي، هو مبان ما يمكنش ما نشرحش بلا ما نكتب، تنضطر نكون كاتب هادشي باش ما نضيعش الوقت بزاف في الكاميرا نظرا للسباس ما تيكفانيش. المهم اخوتي فوالا دونك السي هي هذيك 1، فوالا هي هذه لا ميثود. ها حنا لقينا ا ولقينا بي لقينا السي، غنعوضوهم ها ا ها بي ها السي، حنا عوضناهم، حنا درنا لا ديكومبوزيسيون ولقينا لي كويفيسيون، يعني كما تنقول لكم دغيا. دونك غندوزو لا كيسيون نيميرو بي. فوالا la question numéro on déduire voilà l'exercice numéro 5. On déduire une primitive de la fraction rationnelle g de t est égal à t au carré sur 1 plus t au carré le t au carré facteur 2 plus t au carré. شنو كتلاحظوا هنايا؟ لاحظوا معايا مزيان هنا، كتلاحظوا بان هذه يلا خدمناها دابا، غير هو الاختلاف كاين في الفاريابل. كانت عندنا اكس دابا ولات تي او كاري، يعني الشونجمون دو فاريابل باين، هو x est égal à t au carré. سالينا on pose t au carré est égal à x. voilà on pose t au carré est égal à x. سهله. دونك غتولي عندنا هادي، ومن بعد هادي حنا ديجا درنا ليها ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل، اذا نعوضوها. شنو بقى لينا؟ بقى لينا نحسبوا الانتيغرال، حيت هو قال لك اون ديدويغ اون بريميتيف، يعني نستنتجو حنا ديجا درنا الديكومبوزيسيون، دونك غنجيو نديرو البريميتيف ديريكت. اذا شنو هو البريميتيف ديال هذا، شنو هو البريميتيف ديال هذا، وشنو هو البريميتيف ديال هذا؟ نمشيو ايتاب باغ ايتاب. يعني البريميتيف ديال هذا يعني الانتيغرال ديال هذا ساهل. دونك اولا نبداو بهذا اون بوز كو اي ايت ايغال، درنا اي ايت ايغال هذا مزيان، حيت هذا شويه فيه الخدمه شويه مزيان. دائما تنقول لكم دائما، وغنعاود نشرحها عاوتاني، قلتها في لي فيديوهات اللي فاتوا، دائما يكون عندكم 1 بلس تي او كاري او لا ا، يعني اون جينيرال عدد بلس تي او كاري لو تو او كاري، ويكون هنايا الاعداد اللي بغاو يكونوا، تنهضر على دي نومبر كا ولا اكسيتيرا. شونجمون دو فاريابل هنا عندنا تي غتكون هي طونجونت دو اكس مثلا، سالينا. هذا دائما هذا هو الشونجمون دو فاريابل اللي غيكون. سي اون او دينوميناتور 1 بلس تي او كاري، le changement de variable sera bien sûr t est égal à tangente de x. غادي حفظوها. فوالا هنايا غنديرو الشونجمون دو فاريابل هو t est égal à tangente de x، غادي نديرو الشقاق ديال t، الديريفي ديال t بارابور ا x. فوالا هنايا طونجونت، ملي تنشقو الطونجونت يعطينا هو 1 بلس تي او كار طونجونت او كاري دو اكس، هادي باينه. فوالا هنا دي دو اكس، دونك يمكننا نضربو هنا دي دو اكس، ماشي مشكل. دابا شنو بقى ليا؟ غندير غنعوض
غنعوض ديك دي دو تي. شنو هي دي دو تي؟ هي 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس فوا دي دو اكس. ها هي عوضتها هنايا. وهنا عوضت لا فالور ديال تي راه هي طونجونت دو اكس، دونك ولا طونجونت دو اكس او كاري. لاحظوا معايا غيتم واحد الاختزال من هنايا، حيت عندي هنا الاو كاري، غتبقى لي 1 سور 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس. وشنا هي 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس؟ غنشرح هاد اللعيبه بالزربه هنايا. 1 بلس طونجونت 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس راه كلشي كيعرفها، هي 1 سور الكوس او كاري دو اكس. و 1 سور هادشي راه غتولي هي الكوس او كاري دو اكس. وشنا هي الكوس او كاري دو اكس؟ راه هي 1 بلس الكوس ديال 2 اكس سور 2، سيتادير غتولي هي 1 دومي. دونك لانتيغرال ديال هذا 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس، لانتيغرال ديال 1 بلس كوس 2 اكس. وهي دابا راه باينه، شفتوها 1 بلس فوالا، حيت انا ديجا درتها بالزربه. ما دابا نجيو نديرو لانتيغرال ديال هادشي ولا ديال هادشي. لانتيغرال ديال 1 هي اكس، لانتيغرال ديال كوسينيس 2 اكس، دونك داك 2 كتخرج ونديرو ليها 1 دومي، فوالا دونك هي 1 دومي. والانتيغرال ديال الكوس راه هو السينيس، و لونغل راه غتبقى هي ما غتغيرش، هي 2 اكس فوالا. و 1 دومي هذاك راه تيبقى بلوس واحد لا كونستانت. حنا درنا لانتيغرال ديال اي، حسبنا غير هاد لانتيغرال، مازال خصنا نحسبو هذا وخصنا نحسبو هذا، عندكم تنساو هادشي. فوالا دابا اجي نحسبو هاد لانتيغرال. لاحظوا معايا، ها نتوما عاوتاني احنا عندنا ا بلس تي او كاري، اذا دائما الشونجمون دو فاريابل غادي يكون هو تي ايتيغال طونجون دو اكس. دونك انا ديجا يعني هادي راه ديجا صايبناها ساهله. دونك انا غادي درتها واحد الورقه بالزربه باش ما نضيعوش عليها الوقت في الكتابه. دونك اللي بغى يفهم هادي، لان هادي كاينه واحد القاعده نورمالمون، انا كتب لكم القاعده هنايا. القاعده هي لانتيغرال ديال 1 بلس ا او كاري بلس طونجونت بلس تي باردون تي او لا اكس اللي بغات تكون اكس مثلا دي دو تي. دونك هادي هي 1 سور ا طونجونت l'arc tangente, l'ARC tangente de t sur A plus واحد لا كونستانت. دونك هي 1 سور، يعني اللي حافظها يديرها بالزربه، وكاين اللي ما حافظهاش غيدير هادشي. دونك غادي نعملو بواحد الجوج باش تبقى لينا 1 بلس لوبجيكتيف. شنو هو الهدف؟ هو نوصل لهادي، لان هادي كلشي حافظها، هي لارك طونجونت دو او، هادي كلشي حافظها. حيدوا لي هادشي وهضروا لي على هادي 1 بلس 1 بلس او كاري او كاري هو لارك طونجونت دو او، هادي كلشي حافظها. فوالا هنا شنو غنديرو؟ غادي نعملو باش يخرج لينا الان، لان هنا ما عندناش عندنا 2 بلس، ما عندناش عندنا 2 بلس تي وكاري. دونك غنعملو ب 2، غنعملو باش يخرج لنا 1 بلس تي. هادشي تنشرحو بالنسبه للناس اللي باقيين ضعاف شويه في لي زانتيغرال. المهم بالنسبه للناس اللي افونسي يمكن لهم يزيدوا الفيديو. دونك 2 فاكتور 1 بلس تي سور لا راسين دو 2 لو تو او كاري. وبالنسبه للناس اللي افونسي يقلبوا في لي بلاي ليست، راني داير دي زانتيغرال اللي هما افونسي نيت، ما كاينش شي واحد في اليوتيوب دايرهم غير تهناو. قلبوا مزيان، شيرشيو، دخلوا لديك لاشين غربلوها، غتلقاو دي فيديوهات فيهم دي زيكزيرسيس في لي زانتيغرال ناضيين نيت. ادخلوا غتلقاو الكوسينوس دو اكس والسينوس ايبربوليك دو اكس والكوسينوس ايبربوليك دو اكس. ومهم غادي نتلقاو بزاف، ادخلوا قلبوا غتلقاو. بالضبط كتبوا انتيغرال جينيراليزي، كتبوا غير في جوجل كاع، اولا كتبوا في اليوتيوب انتيغرال جينيراليزي، غتهبطوا غتلقاو البلاي ليست وقلبوا فيها، وهبطوا لتحت، خليو الاول هبطوا لتحت. المهم دونك انا غادي نعملو بجوج فاكتور 1 بلس تي سور لا راسين دو 2، حيت هاد لا راسين دو 2 راه ملي تنزل على اوكاري ترجع 2، راه هادشي هاد التعمير راه ساهل، ما عندنا ما نشرحو فيه. دونك هاد 4 على 2 راه هي 2 باينه. دونك ها هي و 1 سور 1 وحنا وصلنا لداكشي اللي بغينا. وهاد تي سور لا راسين دو 2 غنعطيها هي اي، اولا عطيوها هي اكس، لا بغيتو تعطيوها هي اكس ماشي مشكل. هذا هو الشونجمون دو فاريابل. دونك هنا نديرو الشقاق، هادشي راه باين. دونك فوالا نضرب هادي هنايا، ها هي هاد دي دو تي جبدناها، غنعوضو بالدي دو تي هنايا. فوالا هي لوبجيكتيف هو نوصلو لهادي، هادشي اللي تنقلب عليه. دونك هادي كتعرفوها كاملين، هي لارك طونجونت دو اي بلس كا صافي. وهاد الكويفيسيون هو هادشي اللي كاين صافي. فوالا لا ميم شوز
اللي بغى بلا ما نطول ورينا حامضه. هذه جاتني حامضه تنشرحها وجاتني حامضه بروبليم، لان ديجا شرحت فيديوهات في هذا الشيء، وهذه ما تتساهلش شي حاجه ديال الشرح، شي حاجه اللي كتكون غير بالنسبه للناس اللي باقيين ما تحركوش شويه. لما اللي حركوا الستيلو راه غيجيهم حامض هذا الشيء. من بعد ملي غادي ندخلوا للسخون ديك الساعه راه غادي نتعمقوا شويه في الشرح. دابا غادي نشوفوا شنو غنشوفوا عاوتاني. نرجعوا لا سيري دونك بي دونك غنمشيو للسي كالكولي الوغ. هذا الفيديو ولات فيه 15 دقيقه، دونك جو بونس غادي نحبس. نكمل صافي، خليه نزيد هذا المهم نزرب عليه بالزربه. هاد الانتيغرال هذا غنشوفو كي نديرو ليه، راه ساهل هذا ما صعيبش. فوالا فينا هو سي. دونك فوالا هو الانتيغرال. دونك هاد الانتيغرال دونك كيفاش غنديرو ليه نورمالمون؟ هنا عندنا سينوس بيسونس 4، هنا عندنا 1 بلس كوس او كاري. القضيه حماضت. لاحظوا معايا الا قسمت على الكوسينوس على بويسونس 4 مثلا، الا قسمت على باش نشوفوا لا ميثود الاولى بعدا. لا ميثود الاولى جو بونس راح يدير جوج ديال لي ميثود. فوالا دير جوج ديال لي ميثود. نبداو بعدا من الاول. فوالا دونك هاد السينوس على بيسونس 4 دو اكس غنقسمها على الكوس على بيسونس 4 دو اكس. علاش؟ باش نفورمي طونجونت مزيان. وهاد 1 بلس كوس او كاري دو اكس هي غنقسمها على كوس على بيسونس 4 مزيان. من بعد ها هو ولا ليا طونجونت على بيسونس 4. وهادشي اللي هنا غادي نقسمو. انا نقول لكم علاش كندير هادشي، وانا نقول لكم علاش. سيروا معايا دوكا بدوكا. دونك 1 سور الكوس على بيسونس 4 دو اكس. غنفكك هادشي وعاوتاني هنا تخرج لي 1 سور الكوس على بيسونس 2 مزيان. دابا هادي شنا هي وهادي شنا هي؟ هادي راه هي 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس، وهادي 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس لو تو على بيسونس 2. المهم انا هذا هو لوبجيكتيف ديالي فين باغي نمشي لداك شي حاجه بلس طونجونت او كاري، شي حاجه بلس طونجونت او كاري مزيان. دابا هنا غتلاحظوا معايا هادشي اللي كنت كنشرح دابا 1 سير الكوس او كاري دو اكس راه هي هادي. باش نزومي شويه الكاميرا باش يبان لكم مزيان. فوالا دونك هنايا هاد هادشي اللي قلناه ديجا هضرنا عليه. دونك الور هادشي اش كيساوي؟ غنجي غنعوض. دونك هادي غتعطيني 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس، ملي نزيدها 1 تولي 2. ها هي غنزيد هاد 1 تولي 2. ها هي 2 بلس طونجونت او كاري دو اكس مزيان. وهادي شناهي؟ هنا راني عملت بعدا نسيت ما قلت لكم. المهم راه اللي تي متبع معايا راه غيفهم. راه عملت ب 1 سير كوسينوس او كاري دو اكس. وهادي هي 1 بلس طونجونت او كاري دو اكس. ها هي. ولاحظوا معايا هادي شناهي؟ هادي راه هي هاد لا فونكسيون هاد لا فراكسيون هادي اللي كنا دوينا عليها. ها هي بيسونس 4 هي هادي. Il suffit de changer t par tangente de x. هانتوما 2 plus tangente au carré de x و 1 plus tangente au carré de x وهنا tangente على بيسونس 4. هاد ليكزيرسيس راه رائع جدا. المهم فوالا خصكم تلاحظوا كل ايطاب ديرها تلاحظ. دونك ها هو t هو tangente de x. d de t هو 1 plus tangente au carré de x d de x. فوالا دونك هنايا d de x est égal à d de x sur 1 plus tangente au carré de x. هادشي راه ماشي شي حاجه راه ساهل. دونك هنا نعوض طونجون دو اكس بالتي او كاري. اكس هي لاغك طونجون دو تي. دابا انا عطيت الاكس عطيت التي هي طونجون دو اكس، اذا اكس هي لاغك طونجون ديال تي. العكس الداله العكسيه ديال تي مزيان. وغادي نعوض. دونك هي خرجت لي ديك لا فراكسيون اللي كانت عندي، غير هو اللي زايد فيها هو هاد 1 بلس تي او كاري. دونك هاد 1 بلس تي او كاري ملي غنضربو مع هذا غيولي او كاري، هذا غيولي او كاري مزيان. وترجع ليا هي النيت. ها هي الانتيغرال ديال جي دو تي. والانتيغرال ديال جي دو تي حنا ديجا كالكوليناه. الانتيغرال ديال جي دو تي ديجا حسبناه. ها هو غنجي غادي نعوض هادشي هذا. غير هو غادي يكونوا عندي لي بوغ من 0 ل 1 وسالينا.
دونك حنا الفيديو راه وصل ل 20 دقيقه. المهم راه هادشي راه باين، راه ما صعيبش. لي زانتيغرال جينيراليزي هما اللي شويه فيهم شويه ديال الخدمه، مي ان شاء الله غادي نتفاهموا. غير تبعوا هاد لاشين هادي وتابوناو اخوتي، تعاونونا. الله يجازيكم بخير. ديروا لايك، ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم، بارطاجيو في الفيسبوك، في الانستغرام. حركوا بغيت هاد الفيديوهات يوصلوا. حاولوا نتعاونوا حنا كاملين، وبلاصه ما يطلعوا هذوك الفيديوهات الحامضين في الطوندونس نطلعوا حنايا. راه المفروض حنا اللي خصنا نطلعوا في الطوندونس. سيلفو بلي، راه ما خصكمش تبقاو تشجعوا داك الشيء الحامض الخاوي. ما لا حول ولا قوه الا بالله. هادشي اللي نقول لكم وصافي. المهم اللي عنده النفس على هاد البلاد هذه وباغي توصل يبارطاجي هاد الفيديو. الله يجازيكم بخير. يلا خوتي، السلام عليكم. لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ودائما غادي نتلقاو لي ليان ديال لي فيديو لتحت، وديال خصوصا ديال لي سيري دائما ولي بلاي ليست. كلشي غادي نتلقاو. غير قلبوا حركوا يديكم شويه وغادي نتلقاو كلشي ان شاء الله. يلا تهلاو احبابي. الي فان ديالي